19 مارس 2022. على نهج عسلة حسين. واش هو اليوم نروحو bon هذه لهنا ساحة خميستي اللي هي سابقا la place d'Orléans. Voilà راكم تشوفوا فيها كيما راهي. وهذه نهج مريم بوعتورة اللي هي سابقا la rue Brunache. هذه الزنقة اللي تكمل نهج حملاوي، شهيد حملاوي، اللي هي la rue Coreau سابقا. Voilà. Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne YouTube.